قتلني تكرتيل على بالك. راهي الغمة واش نقول لك بالقناطر. ما قدرتلهاش انا على بالك، ما عندنا حتى activité نديروها. والو. المشتري واش كاين صاحبي؟ فقط كاع الامل مش صحيح. صدقني غير دوك كانت عندي barre تاع امل كملتها تاعي. فقد الامل ما تعرفش Nylon Mask؟ فما نعرفوش شكون هذا Nylon Mask. هذا واحد كان فرطاس غرس شعر، راهم classé الاول في اللي عندهم دراهم في الدنيا. هكذا النفحه، وهذا مسلم نفحة. هو ماشي مسلم. وشنو هي كي كان في عمره 28 سنة غير نهار فقير اكثر منك. يو يما ولاو يضربوا بهم مثل في الفقر، انا نروح ما نقدرش نسمع هذه الهضرة. واش بك النفحه تباني كفار وانت وين عارف شحال عندي دراهم انا؟ يا ودي مش من الدراهم اللي عندك حتى زوج زيروات في ال compte فوقهم ما كانش، هذا عندك compte. كيف انا ما عنديش compte، عندي compte ما فيش دراهم. عندك الحق. وهذا كيف ترفع هذا السيد هذا ماسك هذا؟ هذا طوموبيلات électricité، يخدم طوموبيلات électricité. شابا مليحة طوموبيلات électricité. سماني نمشي في الليل حتى طفيها لي بابا، خاطر عندي الشيخ انا 100% اقتصادي. إيه هذه مازال ما لحقتش لينا، حنا مازلنا ندير في les tox الطوموبيل باش تنور. نفهم ما فهمتش طلع لي في ال moral ولا تبريزي فيا، كنا ملاح في Nylon Mask، هلا ديتني في les tox. يا ودي شو ما ديرش عليها الدنيا هذه، وريثة عشوائية تقيسك تولي خير منه ولا لا؟ والله غير تتخيل انت، عماك مزدر في بالك تصيب كابوطه دراهم في الطريق. طاقة سلبية لابسة طبلية، جيت نطلع لك ال moral في ست لي كاع النية. هكا عينيا، اسمع الحوار بدا يولي عاقم بيناتنا، انا نروح. يا ودي اصبر 5000 وراه غير راني يهضر هكا من الاول، قولي بليك توجد ال 5000 Coupe d'Afrique ما يوجدولهاش هكايا. يا ودي تا خويا يا المجتي. يا ودي شحال نكرهك في الدم. وعلى وعلى يديروا لك قط يا عجبه، قط قط مسلكش منهم. مدام حرام. oui في الخير كاش ما نعاونوك؟ بالعقل بالعقل ما تخلعوش déjà. مدام كاش ما خصك نعاونوك راني هنا. ماشي انا، هاد القط مسكينه و blessée مسكينه. اسمع ما كاش vétérinaire في les environs هنا؟ les environs كان حال واحد les environs غلق. ما كاش كاين تاع العباد بصح تصيبي الغاشي مدام. انا الا ديري عليا خليه في الطبيعة يداوي روحو بروحو. mais non mais c'est pas humain، هبلت نتايا. plus راني retard على الخدمة. خويا دير فيا مزية. اصبر اصبر مزية الا باطل خلينا منها. الا قدرت علاش لا لا madame. s'il te plaît نعطي لك دراهم. ايه خلاص مريقله مدام مريقله. خليها تكمل الهضرة ومن بعد ساهل سمعت الدراهم وليت تستفاد. هاملك 3000 دينار وهذه la carte visite فيها ال numéro ديالي، غير تكمل جيبه لل resto ولا ويلا كملت انا بك نجي نديه. 3000 دينار سمحي لي madame، les croquis هذوك تاع القط ما يجيبوش. مدام ديروا حاجة شابه خليه يموت ما كتبتلوش. لا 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 يموت يموت ما كتبتلوش. موت موت. يا لطيف جرام انسانيه ما عندكش. حنا شحال احنا خسروا عليه 5000 كاشير ونعاودوا نرجعوه له. مدام راني خممت مليح مع راسي، الا جات زيادة انا من عندي هاي ماشي مشكل. يا t'es vraiment gentil، مازال كاين ناس كيما انت يخمموا في les animaux. واسمك؟ مشتي MSTRL apostrophe à la fin. C'est pas grave, t'es gentil مشتي، عاملك الدراهم merci beaucoup. Normal حيوان انت عايش معاهم madame. OK on se capte après وتهلا فيه s'il te plaît. Moi aussi. Bye. شو تطبع فيا ب 300 دينار؟ واش عندي ب 300؟ ارواح لهنا تاعي باش ارواح نكسر لك راسك، نديوها vétérinaire. ارواح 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 ارواح. السلام عليكم. شخصيكم خوتي كلاب جي ولا قطاط جي ولا طبيب مش عارف هنا. هنا. ايوا يا شو السيد زادم بنمله؟ يا صاح خويا النملي غير خير. واش بها النملة مسكينه؟ ما خرجتش دقائق برا دخلت تسحب في رجلها مسكينه. بالك la cheville ولا بالك شكيت entorse هايدا تكون خلطتها مع قرلو ولا حاشاك. هذا ما كان. ما عرفت. اي ما تخليهاش فيها نكتايه، ما تطلقهاش تلعب برا، ما تطلقهاش تلعب برا. صاحبي نقولك حاجة، دخل عليها بالحلبه ضربه واحدة. انا نقول ندير لها شوية حلبة وشوية بيض مغلي وشوية vétérinaire على ربي. يا شو كلب صواري يا هم عايشين خير منا كلاب. تمام بول بصح هذا كلب ما فهمتش، هذاك شغل كلب ما كملش قرايته. واش بيك هذا غالي. هذا غالي. نقول لك كلب غالي بزاف هذا. عمباك هنا 100 ومازال ما قالهاش، وقيلا مات. يا ودي هذا القطة وداير كش حاجة في حياته باش طاح عندك. بيبا نقدر ندوش له؟ Bien sûr تقدر، mais لازم shampoing sec. D'accord. راك تسمع؟ اسمع. القط يدوشوا له بالشامبوان. عباك شحال عندي ما تلاقيتش بالشامبوان، غير بصابون الطرف. الله يجيبها في هذه جات في الشامبوان. انا مانيش عارف même pas واش نقول، هذه لا طبيبه ولا كلابجيه ولا اختي ولا يا واسمك. بصح على تحقروا بالعين، على زعما كي تداوي كلاب حقرتها. هذه طبيبه، هذه ثاني قرات وقرات في الجامعة وركبت في الكوس وعيات. ميرسي طبيبه. ميرسي، يعطيك الصحة. بصحتها اخويا. صحيت خو. هيا السلام عليكم طبيبه. سلام. قطة عندي طبيب قلبي هنا. يا حي. طبيبه عندي قط قلبي هنا، الله يعيشك. بوخفيف باش نروح، هذاك هو. Bien sûr، bien sûr. ها القط. ليك. اها، mais premièrement هذا ماشي قط، هذه قطة. بصح واش صرا لها كاع هكا؟ واش بيها هذه؟ ما كاش انا في الحقيقة في الطريق مرمية هكذايا، قلت لعل وعسى الواحد داك شغل تشفع فيه يوم القيامة ان شاء الله. الله يبارك شيخنا، نور على نور. الله يبارك، مازال كاين ناس خير كيما نتايا. ما كاش حبه في سيري. اي très bien، très bien، mais هادية عندها une fracture pied gauche. الحمد لله حاجة خفيفة هاي. لا ماشي حاجة خفيفة هادية، لازم دوكا ندير لها تشيكا، وكي ندير لها تشيكا تديها عند psychologue parce que راهي sous le choc. يا ودي كاع رانا sous le choc يا طبيبه يا ودي، وانا عايشين normal جات في القطوطه. عباك بلينا عايشين في كوكب واحد اخر كاع، القطوطه عنده psychologue. المهم هاي سقسي خفيف، خاطر كل ما تطول كل ما تزيد السومه. المفيد طبيبه تعيش normal. Bien sûr تعيش normal، mais هيا normal الحمد لله. شحال نعطيك طبيبه؟ لا ما تعطيني والو، انت تبان بلي مولا خير ونتقاسم معاك الاجر. يو شحال ناس ملاح، ناس ملاح. شوفي نقول لك حاجة انا ندعيها لك وديها direct، يا ربي ان شاء الله يعطوك حيوانات على حسب عينيك. طبيبه قولي لي les croquis شحال يديروا عندك؟ عندي تاع l'importation يديروا 6000 دينار. كاشير مليح ليها. مليح ليها بصح ماشي كل يوم، ماشي دايما bien sûr، parce que دير لها الدود في كرشه مع الحالة اللي راهي فيها. Normal نعطيها 300 300 والله ما نزيد لها فوقها. واش بيك؟ الله يحفظك طبيبه، انا نروح. يسلمك. هذو عينيك طبيبه. تفضل معليش، يعطيك الصحة. صحة. ميرسي. هاي انا غام القطع علاه. ما تنفس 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 تهرب، مازال لها اليامات وتنفس على روحها. راني مخلي لها شوية تنفس منها. ها شابه ضيقه. ما نحبهمش هادو، لازم تلبس مليح وتجي متعشي مليح. قهوة انا دير 600,000 قهوة مليح. عنده الحق مولاها كي ما تجيش ليتا او في الفايدة او داير l'affaire. يعني روح انا كنت حل قهوة وين تبان هذيك؟ القهوة هذيك الكلاب ما يبحوش عليها كوليت في نهارك تقول لي هذيك شكون خسرني فيها؟ شكون؟ بغنانو. اسمع باك شكون جات قهوة عندي؟ لوز سقاواش برك هذه. اسمح لي سقسيك برك، وين رانا؟ قهوة دوتي. وش؟ قهوة دوتي. قهوة دوتي هذه restaurant الناس تاكل هناك في قهوة. بيها كاتبين بالطبشير والدنيا. اسمعني هي جات هذيك المراة ما نعطي لها القط تاعها خاطر غمني. المهم انا لهيك كنت فري عيط لي. روح. Bonjour. Bonjour. Ça va, لاباس؟ لاباس والله. Alors كيفاش راه؟ يا عمري يا عمري كي الببون. لا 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 ما شوفي finalement صدقت قطة. Sérieux؟ وانا طري complet بش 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 وهي à la fin قطة اسمها او. Oui. Normal ماشي عيب اللي ما يعرفش. يا عمري وكيفاش راهي مليحة اليوم؟ واش تحبي نقول لك مدام، حنا الحيوانات نترافدوا بعضنا بعض. سما الانسان الشخص العبد كي يدير الخير ما يهدرش، انا كي ندير الخير ما نهدرش مدام. يا درت لها opération madame، opération. والشخص اللي قدامك العبد الانسان كي يدير الخير ما يهدرش. T'es gentil. Opération. Opération وبرات في نهار واحد. ياك تشوفي ماشي عيب مدام، ما تعرفيش ماشي عيب. خاطر قطوطه مش كيما حنا، يا مش كيما الانسان يريكوبيريو. الانسان الشخص هذا اللي قدامك يدير الخير بصح ما يهدرش مدام. شوفي فيها دواء، فيها les pommades، فيها حب رشاد. ديتها psychologue madame. En plus. En plus ديتها psychologue وكان يهضر معاك شغل psychologue هضره تاع قطوطه، يسمى ما نفهمش، ما حبيتش ندخل روحي، فاهم؟ C'est intime، قطوطه بيناتهم، ما حبيتش ندخل روحي. يسمى انا الشخص العبد الواحد الانسان اللي هو قاعد قدامك كي يدير الخير ما يهدرش والله. اه t'es gentil والله، vraiment vraiment. شحال قلتي سقمت لك؟ مليون ياك؟ يا كيف عرفتي مدام؟ هي مليون و200، خرجت على مدام زدت شيت 200 الف تاع les croquis. اه tu veux dire les croquettes. Avec e فانيك، les croquettes شغل féminin ça. Voilà، هاملك، merci beaucoup. ايوا. قريب صدقت.